وصفة اليوم لازم تجربوها، شي فاخر مال مطاعم. يعني اذا حيرة بالعشاء او بالغداء جربي هذه الوصفة وادعيلي. تقدرين تسويها باللحم مثل ما اني سويت او تسويها بالدجاج. طابة على النار، ضفت لحم غنم مكعبات او لحم عجل براحتكم، غطيته على نار هادئة واتركه لين يذب مية وينشف. ومثل اي ام بيت اغسل ماعيني اول باول حتى ما تتكوم علي. استعملت زاهي جوفي، الرغوة مالته تجنن وريحته كلش طيبة وسعره كلش مناسب. وطبعا عندهم غير منتجات مثل التايد ومعطرات الجو وغيرها، واسعارها كلش مناسبة ومتوفرة بالاسواق. خلصت المهمة مالتي ونرجع للطبخة. ورا ما نشف مي اللحم وبدا يحمس ضفت شرائح بصل وفلفل. من يذبلون راح انزل عليه بالفطر fresh او معلب حسب رغبتكم، واذا ما تحبوه استغنوا عنه. بعدين ضفت الملح والفلفل الاسود، ما احب اضيف بهارات، وراح اضيف كاتشب وعسل ينطي طعم كلش طيب. واخير شي رشة جبن موزاريلا، واذا ما تحبوها براحتكم، بس هيجي اكلات كلش ترهم ويا الجبن. وسويت اطيب لفة بالصمون الفرنسي او خبز الصاج. واذا عجبتكم الوصفة لا تنسون اللايك والمتابعة وبالعافية.